السلام عليكم المتابعين ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ نتمنى كلشي يكون بخير على خير والصحة جيدة ان شاء الله. ومرحبا بكم في la vidéo، هذا فيديو جديد في قناة ناديه ومو. شكرا لكم بزاف على التعاليق ديالكم، شكرا لكم على كاع الناس اللي تيسولوا فيا داخل المغرب وخارج المغرب، كان داخلين لعندي جداد، تحية لكم كاملين. المهم المتابعين ديالي، كما شفتوا في العنوان، فاش كنت كنشد الملايين كنت نتعرى، وفاش وقع لي المشكل كندير الدرة. بغيتكم العنوان هذا تجاوبوني عليه كامل، واش هادشي كاين؟ كاع الناس اللي كيعرفوني من البدايات حتى الاخر، اللي كيحبوني، واش هادشي بصح؟ المتابعين ديالي، واحد ناديه فاش كيوقع لك شي مشكل كديري الزيف كتستري، ملي كيبقى تخدمي وتخلصي كتبقاي تعراي عنقك وكتافك. ردي البال، هادشي ماشي ساهل. كندير الزيف ديالي، انا ما كنشطحش، ما كنتعراش، ما كنديرش شي حاجة اللي خارجه عن الطريق. هادشي اللي غنقول لكم، والله يهدي ما خلق. واش انا المتابعين ديالي كندير الفيديوهات غير محترمه؟ واش كنتعرى ولا شي حاجه؟ حاشا ولله، الحمد لله، انا ما غنديرش شي حاجة اللي غيغضبني عليه الله سبحانه وتعالى. انا الحمد لله محترمه كما كتعرفونا ديال من البدايه، كتعرفوني حتى انا دابا ملي وقع ليا المشكل عمرني حيدت الدرة، انا هكا حتى في الدار. ياك نتوما اصلا فاش كندير شي مقلب لعبد السلام، حتى فاش كندير المقلب الصراحة قسما بالله الا كندير الدرة ديالي، انا محترمه الحمد لله، هكا دايرة حتى في الدار ديالي والحمد لله. يا المتابعين ديالي، كما شفتوا راكم عارفيني من الاول، ما غنديرش شي حاجة اللي غيغضبني عليه الله سبحانه وتعالى، واخا توصلني للعظم حاشا ولله نمشي نتعرى ولا نحيد الدرة. الدرة هي الاخرى ما عمرني حيدتها حتى في الدار. المهم المتابعين ديالي، كما كتعرفوني 4 سنين هذه وانا خدامه في اليوتيوب، عمرني ما حيدت الدرة، واخا ما عندي حتى حاجة سوى الله سبحانه وتعالى، هو الكبير سبحانه وتعالى، هو المعطي، هو الرزاق، هو اللي كيرزق، هو اللي كيعطي، الحمد لله على كل حال. هادشي راه فايت الدنيا كاملة فايته، واليوتيوب راه ما دايمش، والصحة هي كلشي. المتابعين ديالي، انا غير بديت معكم هادشي هذا، هاد الميدان هذا ديال اليوتيوب، ما بغيتش نتخلى عليكم حيت نتوما حبابي، الحمد لله على كل حال. انا كنصلي صلاتي، كتبقى غير الاعمال الصالحة، هذا ما كان. حتى اليوتيوب راه ما دايمش لينا، غير انا كنبغي نشارك معكم هادشي. وداك الفيديوهات اللي شاركت معكم السابقين اللي بكيت فيهم، الصراحة بكيت بحرقه حيت انا خويت عليكم قلبي، حتى انايا نرتاح شوية ونتنفس من قلبي، حيت انا كما كنشارك معكم الفرحة كنشارك معكم حتى الحزن ديالي. هذا ما كان. احلى متابعين ليا، وحده علاش كتكذبي وكتقولي داوها ليا؟ اصلا les vidéos مخبيهم. علاش اختي داوها ليا؟ انا ما قلت لكش داوها ليا، انا قلت لك راه حطيت لكم كلشي بالدلائل. قلت لك راه ملي وقع ليا ديك المشكل، ملي صيفطوا لينا ال message وحنا ما جاوبناش عليه، ما دينا ما جبنا، وهما يحيدوا الارباح والسوايع، راكم شفتوا كلشي على في الفيديو السابق. المهم راه حيدوا لينا الارباح والدولار، وحنا معاودين دابا في ال zéro. يا المتابعين ديالي، راكم شفتوا كلشي على عينكم بلا ما نبقى نعاود الهضرة. وحده قالت لي بوز في البوز، خلي راجلك يغضب عاوتاني عند خوك وسيري حزينة، وهانتوما درتوها البوز عاوتاني، حشومه هادشي، راه ما كاين لا بوز لا حتى حاجة. كون بغيت ندير البوز غندير بشي حوايج اخرين، ولكن حاشا ولله انا خدامه بالحلال الحمد لله، وكندير داكشي اللي راضي عليه الله سبحانه وتعالى. واللي بغى يدير البوز ديال المتابعين غيعاودش من ال zéro، راكم شفتوا كلشي بالدليل، البارح حطيت لكم الدليل. دوك الشريط ديال السوايع قسما بالله الا فيه zéro، راكم شفتوا كلشي على عينيكم. اللي بغى يدير البوز راه غيديرو ملي كان طالع، ولكن انا مديش مع داكشي. شكرا لكم بزاف بزاف المتابعين اللي كيبغوني داخل المغرب وخارج المغرب. وبلا ما نطول عليكم وبسلامه عليكم، ونتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله.